هل ستشتري الجوية الجزائرية أسهمات الشركة؟ نرجعوا لها مرة اخرى ان شاء الله. سيد الوزير، فقط سيد الوزير. هل ستعوض الزبائن معالي الوزير؟